ملي غنتزوج ان شاء الله، اول حاجة اللي غنبازي عليها حياتي هو النظام، حيت النظام هو اساس العلاقة الزوجية. شكون حط ليا سبرديله مع الكيسان؟ راه لاحت ليا سوار ديال الدار في طارة الزبل. واخا عطي شدك. ها ما لقيتهم. انا ما كنفهمش الاباء اللي كنلقاهم في القهوة ولا في الدار كيعطيو لولادهم التليفون والطابلت. انا غتكون عندي ممنوع، الا خداها غياخدها 5 دقائق في العام. نستافد بهذاك الوقت اللي انا مع ولادي ونعيش معاهم، نخرجوا للبحر، نشموا الهواء الطلق، نخرجوا للغابه، نضمهم، نعيشوهم في هذاك الكادر ديال النظام. عطي تدير خصك فلاطه نيكي، فرجوا في الطابليت، فرجوا في التليفون، فرجوا في التلفازه، ديروا اللي بغيتو. انا ما سطوش ليا راس الله يرضي عليكم، عندي بزاف ما يدار. يا ديروا فلاطه نيكي. وليداتي الى ربي كتبهم ان شاء الله باذن الله، 4 العشية يجيو من المدرسة، 4:30 يتعشاو، 5 راهم فراشهم ناعسين. يلا نوضوا تعشاو 12 الليلة هادي، نوضوا تعشاو يلا. الله يا ربي ظهري. لا انا راجلي ان شاء الله والله يجيبو على خير، غير نبرعو شهيوات. ها هو البيض مسلوق، اللي بغى ياكل بيض مسلوق مرحبا، اللي ما بغاش لهلا يطيحوا في مصارنا. باش راجلي ما يملش من العلاقة الزوجية، تقول كل نهار يكون فيه un thème، مثلا اثنين غيكون ازرق، غندير ديكورات بالزرق وغندير اجواء كلها زرقاويه. زرقات لي عيني، ناري الصقعه، الظلامه الصقعه، واش كنشوف بها؟ 3 ولا 4 كنقول ندير له الحميمر، مر le rouge، le rouge qui bouge les cœurs الحمر. وطلقنا خلاص، ارى لي شي قميجه حمر عندك ولا شي حاجة حمر، راني ندوز الحمر، سربي دغيا. الخميس غيكون اللون الاخضر، الزواق في الخضر، la robe في الخضر. طيبت لكم بقوله عامرة تومة، ضربوها وسيروا تسهتوا. خضر راه مزيان، خضر راه مزيان، راه مزيان الصحة. الجمعة البخور. ولا تحرقت ليا داري. داري. اجي تبخروا الحراق، اجي تبخروا الحراق. نهار السبت خلاص، نهار السبت c'est le samedi soir، النهار ديال le couple. واخا عندكم وليدات ينعسوا بكري وتبقاي مع الزوج ديالك، هذيك الوقيته كتلاقاو فيها. اختك خلي اختك طلق منها، طلق من اختك، طلق من اختك، طلق من اختك، قتلتوني قتلتوني قتلتوني. نهار الاحد الابيض غيكون غالب في الدار، كنعاودوا ديك الطاقة الروحانية ديالتنا باش نستعدوا للاسبوع الجديد. حميد بقوة الطلبات ديالك عرفتي تمنيت؟ اتمنيت تلبس عليك الابيض ونتهنى.